الله انك بالغلا، عز الله انك بالغلا، في كف والعالم بكف، لولاك ما يوجد غلا ولا مع العزة بريق، لولاك ما تلقى البلاغة في قوافيها ملف، ولا درى حبر الاخوة ما يسجل بالوريق، ولا درى حبر الاخوة ما يسجل بالوريق. قصيدة من كلمات الشاعر أبو هياف العبدي، إهداء إلى الأخ والرفيق والصديق الغالي الشاعر أبو عرفات طلال طواف، والقصيدة تحكي وتعبر بما فيها. يقول أبو هياف: عندي للصحاب رغبة وشف، الليل يا سياف هات الحبر واكتب في الوريق، يسمع بكلماتي جميع الناس دي ما قد عرف، بحر الأدب نطقي وكنزي والذهب والمنجنيق، يا مرسلي قوم شل خطي ذي كتبته في الملف، طريقك الأردن تحرك ما تحصل شي مضيق، لا عند أبو عرفات طلال طواف ذي برقه زغف، بالقبيلة والعرف والمعروف والجاه الوثيق، رجال نشمي طار في مثل الأسد لا قد وقف، مواقفه ما تنتقض لو تحرق الدنيا حريق، وفي الكرم والجود مثل البحر بالموجات لف، وفي الشجاعة والعسارة يسحق العاصي سحيق، وصيتها المشهور حاز العز كله والشرف، وفي البلاغة شاعر العصر المخضرم والحقيق، شعره خيالي لا قصف رعده بكلماته قصف قصف، كلمات جزله بحر زاخر في الأدب غاطس عميق، يا صاحب جبيتك أجمل ورد وقت المقتطف، واللول والمرجان والياقوت واصطاف العقيق، عادك أمامي مثل ما بدر السماء، عادك أمامي مثل ما بدر السماء في المنتصف، في ظلم ليلي نورك الوضاء يا القلب الشفيق، لو تاه عزمي في دروب الضيق باسمك قد هتف، قارب نجاتي بعد ربي لا غدا قلبي غريق، لو بندق الأحزان صوب نحو أبو هيف نصف نصف، يبقى ولا الطواف مرابط في الوغى شامخ شهيق، جاب البسيطة باحترامه من طرفها للطرف، معروف عند الكل معدن من ذهب غالي عريق، ما دام كفك جنب كفي كف متماسك بكف، أنا وياك في كل موقف نعلق الأعداء عليق، لو جرح ضيقي من همومي يا رفيقي قد نزف، لو جرح ضيقي من مثلك ترى بلسم يداوي جرح طعنات الطريق، تستاهل التقدير يا ذي قد بلغت أغلى هدف، وحست في قلبي مكانه عالية يغلى رفيق، يغلى رفيق، كنز الصداقة كنز من صانه من أسباب التلف، صان الوفا والود وانته كنزنا يوفى صديق، من حق يفخر بك لأنك يا طلال خير من وقف، معي مواقف نابضة بالعز في شدة وضيق، وكل ما طوف خيالي يا ابن طوف واكتشف، ما يلتقي غيرك رجل بوصاف أبياتي تليق، يا صاحبي كن الوفا والطيب لا عندك وقف، كن الوفا والطيب لا عندك وقف، وجف مخزون الشهامة وانتهى وسط الحريق، عز الله انك بالغلا، عز الله انك بالغلا، في كف والعالم بكف، لولاك ما يوجد غلا ولا مع العزة بريق، ولا وجد للعز والناموس بالدنيا هدف، ولا معه قيمة ولا معنى ولا به له طريق، لولاك ما تلقى البلاغة في قوافيها ملف، ولا درى حبر الأخوة ما يسجل بالوريق، ما حد سواك انت وفي ولا الوفا غيرك عرف، يليق لك نهج الشيم لكن لغيرك ما يليق، لغيرك ما يليق، يا صاحبي لولاك ما هانت ولا بالجور خف، ولا تحمل صاحبك في راحتك ما لا يطيق، طلال لو تصطف خلق الله صفه وانت صف، ما تظهر الا هامتك بين البشر قايد فريق، قدرك ومقدارك على كل المخاليق اختلف، من يشبهك بالناس يا تاريخ بالنخوة عريق، يا سد ماء يروي الصحراء بسيله لا زغف، يا نهر جاري بالصحب كامل ينابيعه رحيق، رجل مواقف صدق بالعجات ما مثلك من وقف، مثل الأسد لنهل زئيره سد فجوات النعيق، مثل الأسد لنهل زئيره سد فجوات النعيق، حاتم زمانك بالكرم وزير سالم بن نكف، لقمان بالحكمة ومتربع على الدرب الوثيق، معدن نقي محفوظ وسط البحر في داخل صدف، وماس في منجم ذهب والسور مبني من عقيق، لو قلت عنك بحر عاد البحر يوجد له طرف، وان قلت عمق البحر عاد انت عميق، اي والله انك صاحبي والاخ، اي والله انك صاحبي والاخ في رتبة شرف، ومرزحي بالنايبة والزنح ذي ما له معيق، اذا نبض قلبي على شاني فمن اجلك رجف، واذا طلع مني زفير الصدر يرجع بك شهيق، واحنا التقينا عن وفا ما كان ملقانا صدف، ساع ما التقى بحر العرب والبحر الأحمر بالمضيق، ساع ما التقى بحر العرب والبحر الأحمر بالمضيق، ونهجنا ما ينحرف لو كوكب الأرض انحرف انحرف، ولا يغير عهدنا يا صاحبي دامه وثيق. يليق بك مدحي ولو وصفك يعجز من وصف. والله يديم الود، والله يديم الود يا توام شعوري والشقيق. والمعذرة لا شي حصل تقصير في قولي وخف، تميت قولي واختصرت القول والشعر الأنيق. والختم صلي عد ما سيله دفق والنور زف، على النبي ذي هز عرش الكفر والشرك الفسيق، على النبي ذي هز، على النبي ذي هز عرش الكفر والشرك الفسيق.